في سؤال بعض الناس بيقولوا عليه صعب او رزل، سوري في اللفظ، اللي هو النسبة. انا عندي النسبة ليها مقدم يعني اللي بيتقال الاول، ولها تالي اللي بيتقال بعد كده. لو المقدم قيمته اكبر، يعني لو المقدم ده اللي هو اتقال الاول قيمته اكبر وده صغير، تمام، يبقى لو مقدم النسبة أكبر من تالي نسبة يبقى أكيد النسبة في الحالة دي هيكون أكبر من الواحد الصحيح. طب افرض المقدم هو ده اللي قيمته صغير وده الكبير، صح؟ يبقى في ساعتها هتكون النسبة أصغر من الواحد الصحيح. افرض المقدم يساوي التالي، خلاص الله ينور عليك، يبقى النسبة تساوي الواحد الصحيح. اديني مثال، العجلة السالبة طبعا كلنا عارفينها، تمام. النسبة بين السرعة الابتدائية إلى السرعة النهائية واحد ولا أقل ولا أكبر؟ تعال نشوف مين عند المقدم هنا، أو مين اللي قاله الأول. يعني اللي قاله الأول السرعة الابتدائية. طيب في العجلة التناقصية السرعة الابتدائية بتكون أكبر من السرعة النهائية، والسرعة بتقل، صح؟ فيكون الابتدائي أكبر، كنت 50 وبعد كده تركيت على الفرامل نزلت 20 أو توقف، فتلاقي الابتدائي أكبر، خلاص؟ طيب يبقى هنا هيبقى إيه؟ أكبر لا أقل، صح؟ طالما المقدم أكبر يبقى النسبة أكبر من الواحد الصحيح. طيب لو قال لك سرعة منتظمة، النسبة بين السرعة الابتدائية والسرعة النهائية، خلاص أنا عرفت. في السرعة المنتظمة السرعة الابتدائية بتساوي السرعة النهائية، يبقى أكيد النسبة بينهم هتساوي الواحد الصحيح. طب افرض عجلة بس موجبة اللي هي التزايدية، وجاب لك بقى السرعة الابتدائية إلى السرعة النهائية. طيب في العجلة التزايدية أو الموجبة السرعة بتزداد، فتكون السرعة الابتدائية أقل من السرعة النهائية، صح؟ هيبقى أقل إلى أكبر. طالما القليل الأول يبقى النسبة هنا أقل من الواحد الصحيح. خلاص كده صديقي.